السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها وما أدراك ما فألهمها فجورها وتقواها قد نفس زكاها وذكر السن وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطواها إذ انبعث أشقاها فقال له رسول ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم في فسواها ولها ذو كباها. السلام عليكم. ما شاء الله. Next, Ishan.